هذا الجيران، ها هو دابا انت كتشوف فيه. هضر هضر. السلام عليكم، تحيه لكم وتحيه لجميع المغاربه. تنطلبوا من المسؤولين في هذه البلاد يطلعوا على الملف اللي عندنا ويشوفوا المعاناه اللي كنعانيو. حنا مظلومين والقضاء خصو يتحرك، لان القضاء الدور ديالو هو اللي عنده سلطه القرار، يخرج العين المكان ويطلع على الملفات اللي عندنا، على الوثائق ديالنا. هاد السيد ناض ولد خالنا، وحنا أربعة العائلات، 4 ديال عماتو خدا لهم حقهم، ودابا كنطالبوا بحقنا. ولا تسبنا حنا باننا ظالمين او معدين القضاء يقول كلمته، ولكن الان رحنا الافراغ كاين، ويمكن حتى السجن كاين، وكنطلبوا من المسؤولين ديال هذه البلاد وبما فيهم سيدنا وبما فيهم وزير الاول رئيس الحكومه ووزير العدل، ونطلبوا من وكيل العام الملك بالاستئنافيه الرباط انه يبط في القضيه ديالنا، لاننا عندنا شكايه للسيد الوكيل العام بالزوير. هذا السيد زور وخدا لنا ارضنا، ما يمكنناش ان نسكتوا، ما يمكنناش نسكتوا في ظل هذا المغرب الجديد الديمقراطيه وحقوق الانسان. انا كنطلب من الجمعيات ديال المجتمع المدني ومن كل الغايورين على هذا الوطن انه يجي يشوف الوضع ديالنا ويسمع لنا اقوال ديالنا ويقرا الاوراق ديالنا اللي كتثبت بان الارض تنسالوا فيها حقنا. علاش يضيع على هذا السيد؟ هو عنده نفوذ، عنده امكانيات، والارض الا بغيتي تتحرك باش تربحها خصك امكانيات ماديه كبيره. المحامي كتوقف قدامه كيطلب منك فلوس كثيره، ملي كيجي كيشوفك ملي كتمشي عنده كيشوف غير جيبك اش غتجبد منه. حنا ناس ضعاف، ناس دراوش على قدر الحال، ما عندناش. وكنطلب من الاخوان المغاربه انهم يبارطاجيو هذا الفيديو، لانه فيديو حنا مضرورين بزاف. قضايا بحال هذه القضايا موجوده، ولكن الناس راه صبرت، وحنا ما رضيناش بالهزيمه، ما رضيناش بالظلم، لان رزق والدينا وضاع علينا. اشنو غنقولوا في هذا المغرب هذا؟ تنطلبوا من الناس المسؤولين في هذه البلاد يتحركوا الملف ديالنا، لانه ملف ساهل. هذا السيد حفظ الارض بحوزي وملكي، ما فهمناش كيفاش حوزوا وملكوا هذه الارض ما عندهاش الاصل. رب راقب ملكيتها بكل شيء، عندنا حقنا فيها، يعطينا حقنا وعفى الله عما سلف. ولكن هذا الانسان كرشو كبرات وكبر الطموح ديالو بانه يبني في الرباط، كيزيد يبني في الرباط. لهذا كنطلب منكم وتنطلب من الجمعيات ديال المجتمع المدني وجمعيات حقوق الانسان انها تجي تساندنا معنويا. حنا ما كنطلبوا فلوس، ما كنطلبوا حتى حاجه، كنطلبوا غير حقنا. وإلا تصبنا اننا هاد الارض ماشي ديالنا نتسجنوا نمشيو للحبس الا حنا خالفنا القانون. ولكن راه وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك احلام، عاش الملك.